بكره يا اخوان عندنا ذكرى مؤلمة. ايه، الا وهي مرور سنتين بلا رئيس جمهورية. قطعوا قطعوا، صار يعني صارنا سنتين نحن قاعدين بلا رئيس. يعني نحن ما بلطحت مؤخرتنا كمان. شو سنتين بلا رئيس؟ ايه بتعرف بس سنتين بلا رئيس شو صار؟ نايلة تويني صار عندها 3 اولاد اسم الله وبعد ما عندنا رئيس. ولك صار في رئيس لبناني بالبرازيل ونحن ما عندنا رئيس. ليستر سيتي ربحوا الدوري الانجليزي وبعد ما عندنا رئيس. القوات والعونية تصالحوا وبعد ما عندنا رئيس. ولك رجا ورودولف انفصلوا ونحن بعد ما عندنا رئيس، ويمكن يرجعوا. لك هيفا واليسا تصالحوا ونحن بعد بدنا بلا رئيس. شو بنعمل؟ ما زال جبران صار رئيس الطيار وعمه ما عمل رئيس. ليلى عبد اللطيف يا لطيف صارت عامله شي 1800 توقع عن الرئاسة وبعد ما في رئيس. شوف قديش accurate وبتصيب. ما زال الجنرال الله يطول بعمره، الجنرال فات ب 82 بعد ما في رئيس. ولك ال NBN صارت HD وبعد ما في رئيس. وين رح يوصلوا على القمر ال NBN HD صاروا ونحن بلا رئيس. لك الرئيس الحريري رجع على لبنان صار ياخذ له شي 150 ألف سيلفي بعد ما في رئيس. ولك العت أكل الكرسي ببعبده وبعد ما في رئيس. صار معمول موسمين من هيدا حكي، وترشح عادل كرم وانسحب عادل كرم وبعد ما في رئيس. وقالوا رح يوقف هيدا حكي، وخمسة بعيونهم ما رح يوقف وبعد ما في رئيس. ما هو بالنهاية الرئيس لمين؟ ميرسي.